ورد من هالوردات بال clan. يا حبيبي. فيكم انا والله يا حبيبي متشرف والله. انا عجبني تقديمك وعجبني ال face cam تبعيتك وعجبني هال logo وهال system الحلو اللي الك، ما شاء الله عليك والله. والنعم منك يا حبيبي والله، والله والنعم منك يا حبيبي. السلام عليكم ورحمة الله حبايب القلب. طبعا أنا حكيت بالمقدمة إنجليزي لأنه أنا عم بقدم محتوى لشركة ببجي موبايل بأوروبا، فلازم أحكي بالإنجليزي. الفيديو اليوم هو عبارة عن ردة فعل سامر وحواد على لعبي. بتمنى الفيديو يعجبكم، لا تنسوا الاشتراك وال like وتفعيل زر الجرس ومشاهدة ممتعة. من بعد إذنكم. الله على النبي. يلا. اللهم صل على سيدنا محمد. الفيديو. أنا اسمي طه من سوريا، عمري 23 سنة، ساكن بألمانيا، بلعب تليفون Folger Scope، صانع محتوى ببجي موبايل بألمانيا و VIP partner بال region الأوروبي ببجي موبايل أوروبا. طبعا المحتوى اللي بقدمه لشركة ببجي موبايل هو بعلق لهم على ال event ات وبنزل فيديوهات باللغة الألمانية. أساسي. أول فيديو حأترك لك إنه هيك نبذة عن الشغلات اللي بسويها. وفي فينك كمان تطلع بالقناة عندي وتشوف المحتوى شلون. أنا لاعب e-sport mobile. ما حكيت لك أنا لاعب scrim ات بطولات كلاسيك بالمستودع قوي، بس نص على نص، مو انه هالمحترف بالمستودع. وهلا بتركك مع اللقطات ومشاهدة. لا تنط انت يا ابو يا ياب. هات لنشوف. فيها 1 في 1. هي تعليق. ما شاء الله عليه بيعلق بالالماني شباب. انتوا بالالماني؟ ايه ايه شغل شغل. ايه ايه. شنو هاي؟ وهاي الماني. خلينا نسمع شباب. لا تغلط بفتح شيكي. خلينا نسمع، خلينا نسمع. Einfach und so ist der Feind oder die allgemein Indigner auch raus. مع السلامة. Und jetzt mal gucken, sehr stark von Nixo. Jetzt aber die Graduate of Murder, die haben wirklich ein großes Problem für sich selber gemacht. لا. Die waren zu dritt. أنا فيني ترجم ترى، يعني عم يهيئ صاحبه سموك حلوة، في عنا لاعب سولو على يعني شو بدك تترجم؟ أكيد ما راح يكون عم يحكي عن قطع غيار للزيت والمحركات والبي امات مثلا. لا لا ما. يلا خلاص خراس حر خراس. اسمع اسمع. ازعر بخيار knock down حمودي وامكانية شباب ال FF يعانون من نقص حاد في اللاعبين، كثافة العدد. يا هاي مقدمة. هلا هون هو عم يعلق ولا هون هو عم يلعب؟ عم يعلق. هو حمودي هو عم يعلق؟ ايه عم يعلق، عم يعلق. حمودي لك يا حمودي دبوه من على السطوح. روح حمودي. بس يا شباب بس بس بلش اللعب، بلش اللعب. هذا لعبه، هذا لعبه. وحش. لعب جوال والله. هدول بيلعبوا شو اسمه البطولات ال PMCO وغيره وغيراته. ما بيلعبوا بطولات عربية هدول. وحش والله. الله يسعدك والله لعيب يا زلمة. اقعدوا يا زلمة. لا انك وحش. الازعر اسمه، هو الازعر. الازعر، okay okay اسمه الازعر. مين هذا يا ابن؟ الخال، الخال. لا squad wipe يا جدعان. واحد منهم. بس ما طلعنا هلا بالغلط. وقع بال knock من السيارة الزحوط. اقسم بالله فاضحيننا ال APN. ليك ليك طلع مثل الاشخاص. ليك طلع طلع فضحونا. لا هدول مو هن احلى شيء. لا والله مبلا يفرك هذا. يا حرام. يا والله انه الصورة اقسم بالله. اي والله. مشوا علينا. ابوش هذا انا اكيد. كنا بالليبيين صرنا بالياريه. خال يا عمري انا. هذا مدبل الكلانات السوريين كلها. يسعد ربكم ولاك. طيروا لك. لا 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 يفنشوا، لا يفنشوا. ولك علق عم تعلق عم تعلق المشي شو بقى اخذت يا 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 زلمة يا الله يا عمري يا شباب عدم جي الموبايل ما احلاه دخيل الله. بس push left side push left. اكسات صغيرة بس بتشوي شوي. ليك بينجو 20، ليك بينجو 20 بال room شباب. يرحمك يا طهطاوي، الله يرحمك يا طهطاوي. بينجو 20 بال room. هدول رومات esports عمل. مات. اوف يا عمري يا لك يا حبيبي هدول جوالات اللي ضدك مو مثل هون ال PCيات عنا بيملخونا ملخ بالبطولات. ليك طلع يا وحش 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 والله. انا يا هذا الله يساعد، شلون بده يواجه جماعة ال PC اللي منزل 700 ألف ملف؟ اي والله. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. هدول سامر يمكن بطولات بس موبايل. ايه ايه بس موبايل. هي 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 كلاسيك، هي classic classic. يسعد مستحيل تكون بطولة. لا لا بطولة ان انت بعالم واحد. والله لعيب ولو لعيب على شباب، لعيب لعيب الشباب والله اقسم بالله لعيب. أسطورة. والله اغلب لما ادمين موبايل وكل شيء. هدول كلاسيك هلا. هدول كلاسيك يعني كلاسيك. كله سواد. يا لعيب والله. علم لابستك هل بروتيل ومعرق. والله وينك؟ والله لعيب وانا عجبتني شخصيته هيك راكز، يعني بتحسه شب فهمان، اذا جيت تناقشه بيعرف يتكلم، عرفت؟ اي والله. ايوه مو مثل الاولاد اللي عنا بال clan. اي والله. هاي هاي شنو هاي؟ ريتشدات. ريتشدات. اخوي الكل عم بيلحق، كل ال map عم تلحق. يا وحش يا الله يا حرام يا لعيب يا شباب. لا يلعن ابو اللعب يا شيخ، لعن يا حرام. والله حلوة اللقطة شباب. ال face cam تبعيتي فوق ال face cam تبعه؟ لا ايه لا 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 يا اخي انت على اليمين سار. لا حطيتها على اليمين، قبل شوي كانت على اليسار. يا الله مستعدين لعبة كله. لا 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 يا ولد يا معلم اقسم بالله بتحس عم تبزق هال M16. مو نقفه نقفه. فاضل واحد بس. والله اداء حلو والله يا شباب صراحة، عجبني لعيب والله. لعبني لعبني عجبني اسف. ايوه ما يطلع ان شاء الله هيك. يا وحش سعد دينو سعد دينو. هي ال nade معلم جايبها من سوق الجمعة وجاي ليك. بوب يعطيك العافية. ما راح. السلام عليكم يا لعيب. كون طالع هالطلع كان شقوني. بينجو حلو بالكلاسيك ها؟ ايه حبيبي اذا بالبطولة بينجو 20 شو بده يكون بالكلاسيك؟ ما بعرف. يا ربي والله لعيب ولو والله لعيب. اقوى لاعب رياض، اقوى لاعب رياض. اطلع اطلع مدي اطلع اطبق على صفحة جبهة العبادات اطبق. والله لعيب. اخواتي فيدونا بتعليقاتكم، اعطونا هيك وجهة نظركم، كيف بتشوفوا، شو رايكم؟ ها؟ انا بشوفه اسطورة والله. شلتن يعني كلاعب بطولات كمان، يعني اسطورة عن جد. الله اكبر. مرجع scope 6 يا عمري. يا ياب يا ياب ردة الفعل. hello hello hello. حبيبي على ال bot رد كمان بتعطي reaction، ما شاء الله عليك. الله اكبر. صاحبنا وغالي. نعم ليش هيك شبهن؟ مرضانين مرضانين الشباب معنا. هي الحريق. اتركوا اتركوا يا مولوتوفات عم تطير. شو؟ الله اكبر. اوف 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 يا واحد بس لاقي على ابو البكيسي. يا اخي يسعد ديني ما لعبني له. علي الطلاق انك مرجل. هذا هو كان. ليك على المعلق. شوي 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 نسمع شو بده يعلق المعلق، اسمعوا شوي. سامر عم يعلق بالالماني. تمام بدنا نسمع الالماني، بدنا نسمع. شو عم يحكي؟ ها انجليزي انجليزي، جبنا الامريكي. يا عمو وين؟ الله عمل له حبيت حبيت. بس احنا بنفهم له بس. هذا اول صاحب الفيس. صاروا حبيبي اخواتي اللي على الديسكورد، نكون وصلنا اخر المقطع، ان شاء الله يكون الاعجاب ورد من هالوردات بال clan. يا حبيبي فيكم انا والله يا حبيبي متشرف والله، انا عجبني تقديمك وعجبني ال face cam تبعيتك وعجبني هال logo وهال system الحلو اللي الك، ما شاء الله عليك والله. والنعم منك يا حبيبي والله، والله والنعم منك يا حبيبي. لا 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 انا عجبني والله اللعبة والله. حلو حلو اللعبة والله. شو رايكم شباب؟ يعني ما في تعليق. لا والله كثير لعيب، انا عجبني والله للامانة. يعني كلاعبين الجوال هدول يا زلمة بتحس انهم شو بدي اقول لك يعني. لا انا لاعبين الجوال ما بعرف، بتحس يا زلمة انه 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 يعني هن اكثر الاشخاص اللي يعني يستحق لهم كلمة لاعبين ببجي موبايل، لانه عم يلعبوها على الجوال، عرفت شو؟